السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله. أحمد رفعت كده الحمد لله يعني عدى مرحلة الخطر. أحمد رفعت تم نقله من غرفة العناية المركزة إلى غرفة عادية في المستشفى. مليون سلامة يا رفعت، ومليون سلامة، ومليون مليون مليون سلامة والله. أهلا بكم مع إسلام أبو مازن، أهلا بكل جمهورنا العزيز. يا رب كلكم تكونوا في أحسن صحة، في أحسن حال. النهاردة كالمعتاد هنتكلم عن أخبار الزمالك وكل مدار داخل نادي الزمالك. هحاول ان انا امسك نفسي، ما اتعصبش كتير، ما احرقش يعني مجهود ودم كتير. فمع بعضنا يعني مع بعضنا عشان خاطر الزمالك بتاعنا. الزمالك ملكنا، الزمالك مننا، الزمالك بيجري في دمنا. عاش الزمالك، حبه في قلبنا. كابتن حسين، كابتن حسين الاهلي بياخدنا رايح جاي يا كابتن حسين في كل الالعاب. كابتن حسين يا لبيب، انت ومجلسك الموقر اللي له كل الاحترام، عمي الكابتن حسين لبيب، اللي يمكن من دور والدي، اللي انا ما اقدرش اتجاوز في الكلام، لكن اللي بيحصل في نادي الزمالك لا يسر عدو ولا حبيب. بنخسر في كرة اليد من النادي الاهلي في الدوري في مرحلة ترتيبية يمكن مش مهمة، لكن هنفضل نخسر لحد امتى؟ 33 31. ملناش انياب ولا لنا مخالب ولا منظرنا مبشر. ويا عالم في كأس الكؤوس الافريقية وبطولة السوبر الافريقي هنعمل ايه؟ هل يا ترى يا كابتن حسين في الفترة اللي حضرتك جيتها الكام شهر دول الاهلي هيجمع بطولات ما جمعهاش في 5 6 سنين فاتوا مننا؟ دي حاجه. طيب انت بتتكلم على اليد ليه؟ هكلمك على كره الطايره للسيدات. منظر لعيبه كره الطايره للسيدات ده المنظر بتاع السنه اللي فاتت وبتاع السنه اللي قبلها يا كابتن حسين. كابتن حسين قلنا يا ريت كابتن حسام شكري المدير الفني اللي انتوا جبتوه مشوه لما خسرنا السوبر وحضرتك ما مشيتوش. انت حضرتك اديته كل الثقه، اخسر تاني اخسر تاني، احنا بنحبك، احنا عايزينك كده. طب وبعدين؟ كابتن حسين، مش الطايره بس ولا اليد بس، كره القدم ما تنساش. كابتن حسين احنا خسرنا من الاهلي الكاس ورايحين نلعب في السعوديه كمان في مباراتين في الدوري مهمين، وحضراتكم موافقين. طيب انا هرد على كل حاجه على فكره قبل ما تكتب لي كومنتات سلبيه، عشان خاطر اللي هيكتب كومنتات سلبيه وبيغلط ياخد بلوك على طول، ما بتفرقش معايا يعني. مشاهدين كتير انا المحترمين على عيني وعلى راسي، حتى لو هيختلف معايا اختلفت معايا بادب واحترام برد عليك. كلام خارج مالكش مكان معايا. ما بحبش في حياتي الناس الخارجه، الناس اللي هي متعوده انها تغلط والكلام ده. طيب مبدئيا هقول لك حاجه. حد بيقول المستشار مرتضى منصور هو قصه واتقفلت خلاص. بالنسبه لي انا قصه واتقفلت، الله يمسيه بالخير وكتر خيره على اللي عمله. لكن لازم عشان اقيمك اقارنك باللي قبلك، باللي كان متولي نفس منصبك. حد بيكتب وبيقول، وبقراها في الكومنتات في صفحات كبيره ماسكه نادي الزمالك او ماسكه العاب نادي الزمالك، يقول لك ايه؟ الزمالك ما عادش له انياب في اليد وما عادش حلو عشان خاطر مرتضى منصور فضل فرقه مشى يحيى الدرع وسيف الدرع وفلان وعلان، مع ان كابتن حسين لبيب مشى وليد حسن قداح. هقول لك كلمتين. ومشى كمان في كره القدم مصطفى فتحي وطارق حامد واشرف بن شرقي وفرجاني ساسي والناس دول، مع ان مش هو اللي مشى فرجاني يعني. بس هقول لك برضو كل حاجه بالنص عشان لو يهمك الزمالك اسمعني. مبدئيا المستشار مرتضى منصور اول ما تولى رئاسه نادي الزمالك جه لقى فريق اليد بيصارع على الهبوط وكان هينزل درجه ثانيه. خلاص تعاقب بقى مع سيف الدرع ويحيى الدرع وقداح وبكر وفلان وعلان جاب نجوم. النجوم دي ما كانش حد يعرفها. انت كنت تعرف الدرع؟ انت تعرف وليد حسن وليد قداح؟ انت تعرف فلان؟ انت كزملكاوي او انا كزملكاوي ما كناش نعرفهم. مش هقول لك انت بس اللي ما تعرفش، انا ما اعرفهمش. جم الزمالك اتنجموا وتسلم العين اللي اختارتهم وبقوا نجوم. وفجأة اللعيبه عايزه تحترف، مش هيقعد. هو بقى نجم، هو بقى نجم كبير، مشيوا. ودي طبيعه الحياه وسنه الحياه وسنه الرياضه، ان دي الدنيا بيتشهروا يمشوا. خلاص احترفوا. طيب جم اللي بعد المستشار مرتضى منصور كابتن حسين لبيب اللي هو نجم كبير في كره اليد، اللي المفروض كل خساره في كره اليد تبقى مؤثره عنده قوي. كابتن هشام نصر نجم كبير جدا هو كمان في العاب الصالات، وياما مسك في كره اليد شغل كبير ومسك رئيس اتحاد كره يد. طيب انتوا جيتوا ما لقيتوش لعيبه على القدر الممكن ان هي تعمل لك حاجه. تعمل ايه؟ هجيب. انا دوري، انا ماليش دعوه مشى مين باع مين مشي. انا بقى اجيب. انا هجيب زي ما هو جاب، وانا هعمل زي ما هو عمل. بس الى الان ولا انتوا جبتوا ولا انتوا عملتوا. طيب في كره القدم طارق حامد حد كان يعرفه؟ مصطفى فتحي حد كان يعرفه يا باشا؟ طيب اشرف بن شرقي
سافر، كان بيلعب في المغرب، بعد ما راح المغرب راح السعوديه ما وفقش، راح فرنسا ما وفقش، خلاص البساط بدا ينسحب من تحت رجلين اشرف بن شرقي. محدش كان خلاص الناس هتنساه، ما عادش نجم. جه الزمالك اتنجم بقى نجم كبير، كذلك فرجاني الساسي لما كان في النصر السعودي ما كانش على المستوى، جبناه بقى نجم كبير تاني واتلمع تاني زيه زي اشرف بن شرقي. طارق حامد ما حدش كان يعرفه، مصطفى فتحي ما حدش كان يعرفه، وناس كتير جدا ما حدش كان يعرفها اتنجموا. بطبيعه الحال لما اللاعب بيتنجم الدنيا كلها شايفاني واخد ملايين يا عم، انا همشي، مش هتقدر تقعدني. ما انت لو جبت لي النهارده بمليون بعد ما انا بقيت نجم انا عايز 10، مطلوب مني، مطلوب فيا 10، هتقدر تديني ال 10؟ وبيمشي ومشيوا، عشان دي طبيعه الحال. بس مين اللي جابهم ومين اللي نجمهم ومين اللي لمعهم؟ نادي الزمالك ورئيس نادي الزمالك. طيب سيادتك انت بقى تجيب لنا مين؟ فلان وعلان من درجه ثانيه؟ طب فين؟ طب هيعملوا ايه؟ طب بنخسر ليه؟ طب منظرنا كده ليه؟ هل من مجيب؟ هل من مستجيب؟ هل من مستمع؟ لا. اللي بيحصل في نادي الزمالك ده كارثي. حتى كرة السلة، كرة السلة برضه خسرنا، لكن كسبنا الأهلي يمكن في مرحلة برضه ترتيبية، ونتمنى ناخد بطولة. والله بتقطع عشان خاطر الزمالك وعشان اللي بيحصل للزمالك. هو إيه اللي بيحصل ده؟ هو محدش همه ومحدش فارقة معاه، وياما حذرنا وقلنا من زمان. المشكلة مش إن أنا أقعد ورا وعلى البر عوام واقعد اقول ده الزمالك مخطوف، الزمالك منهوب، الزمالك محروق. لا، الزمالك جاب بطولات، الزمالك نافس في صفقات وجاب احسن صفقات، وحصل اللي حصل وازمات، وبعد كده في سلبيات، وبعد كده مشي اللي مشي. طب اللي يجي يعمل ايه؟ يبدا يشتغل صح، لكن الطريق منظره كده مش صح. كده الطريق منظره يزعل، بطولات بنخسرها يوم عن يوم، يوم عن يوم. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده سيبك بقى من غرامه كهرباء والنهب المصري والكلام اللي حصل ده، واستعوضناه عند ربنا خلاص، واللي خسرنا فيه خسرنا. مع ان في ناس حاربت عشان الغرامه دي ورفضت انها تتقسط وانها تتاخد بالمصري والكلام ده قبل كده. لكن لحد امتى؟ لحد امتى هنفضل نخسر؟ ولحد امتى مش هتقدروا تديروا ملف العاب الصالات؟ كان واحد بس اسمه احمد مرتضى منصور كان بيبقى قاعد ما بينامش، قاعد في الملعب، ولما الزمالك يكسب بطوله الناس اللي هي بتفتري يقول لك ايه؟ ده رايح ياخد اللقطه، ده بيحتفل معاهم بياخد اللقطه. ده الراجل ما بينامش عشان يشوف ناقصهم ايه، عايزين ايه اللي بيحصل. ايه ده ايه ده؟ طيب ده احمد مرتضى منصور ذات نفسه. كسبنا السوبر من الاهلي، كسبنا كاس مصر من الاهلي، كسبنا الدوري من الاهلي في كره القدم، يعني الحاجات دي. ينزل عشان يرفع الكاس يقول لك الحق. ايه يا عم في ايه؟ ده هو اللي عايز يرفع الكاس، الحق. ده بص، اعوذ بالله، ايه يا راجل انت ده؟ والله فكرتوني بموضوع ضحى والحمار ومراته وابنه. يمشي الحمار لوحده يقول لك ايه؟ ده مشي الحمار لوحده. ده اهبل. يركبوا الثلاثه يقول لك ده ظالمين، يركب لوحده يقول لك ده ظالم، يركب مراته وابنه يقول لك ده مش راجل، مش مركب مراته وابنه هو اللي ماشي على الارض. ايه ده؟ ليه كده؟ ليه عملتوا كده؟ ليه هتودوا الزمالك فين؟ ده انا بتكلم على الناس اللي هي اصلا كان لها اهداف معينه لما بتحارب عشان خاطر الزمالك يقع. طب النهارده سيادتكم فين؟ احنا عمالين نخسر. مرتضى منصور اول ما جه كابتن حسين كان النادي فعلا يعني لا يرثى له، ضايع. جه قال لك اه في ناس قبلي مضيعه النادي، بس شوفوا شغلي، انا هشتغل، انا هجيب، انا هعمل. وحصل. انتم جيتوا من وجهه نظركم الزمالك ضايع، من وجهه نظركم انتم، مع ان كنت لسه واخد 2 دوري قبل ما كده يعني. كنت واخد في الطايره في السيدات، وكنت واخد في اليد في الرجال، وكنت واخد في الطايره في الرجال. المهم انتم جيتوا لقيتوا الوضع زي ما انتم على وجهه نظركم انتم انه ضايع. سيداتكم عملتم ايه؟ ما عملوش اي حاجه. ويبقى للحديث بقيه، ومش هسكت ولا همل ابدا، وهفضل اتكلم عشان خاطر نادي الزمالك، عشان مش هينفع كل يوم انا انام متعكنن. اذا كانت في ناس مش فارقه معاها الزمالك ولها مصالح شخصيه ماليش دعوه بيهم، لكن انا زيي وفي ملايين زيي بيناموا كل يوم متعكنين. عشان الزمالك حب في قلبنا هندعم نادي الزمالك، مش هنتخلى ابدا عن نادي الزمالك، ودائما وابدا في ظهر نادي الزمالك الى ان ينتهي بنا العمر. اترككم في رعايه الله وامنه وحفظه، ولكم مني خالص حبي وتقديري واحترامي، وان شاء الله قادم افضل. يا رب قادم افضل. اقسم بالله معايا اخبار، واقسم بالله نفسي اتسدت وما عايز اقولها. معلش. عشان الزمالك حب في قلبنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.